محمد من مصطفى محمد رسول الله سيد الأولين سيد الآخرين سيد الظاهرين سيد الباطنين سيد المصلين سيد الراكعين سيد العابدين سيد العارفين سيد العابدين سيد العارفين سيد المصلين أرى كل إنسان مني بمحبة فكل وليلة وصاخ بلائي النبي محمد صلى الله عليه وسلم رسول محمد صلى الله عليه وسلم تبصروا أننا مسيرة الكلا سجايا رسول الله صلى الله عليه وسلم سجايا رسول الله صلى الله عليه وسلم حبيب الله صلى الله عليه وسلم سجايا رسول الله أحمد فوق الله إذا شئ منكم خيرا لم ينعني يزا بديء سجايا فهو بذل ولا أذى ومن ولا من وتقو ولا قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى النبي محمد المصطفى وصفوا من أجل قرباه والله أكرمه في يوم مولده ووقت نشأته وليلة مسراه والله أكرمه للناس أجمعين ختم الرسالة ما أغلى وعلاه فديناه النبي محمد فديناه بالأرواح لو كان يفتدى فكل به بعد الضلال قد اهتدى محمد